اخوان، نصيحة بخصوص الماستر كارت، ضروري تشوفون الفيديو. اخوان، اكثر من واحد اليوم اجاني يقول لي واحد محول له فلوس، يريد يحول له فلوس، متصل عليه، دز لي رقم الماستر. اخوان، هذا لا تصدقون بيه، ماكو واحد يوزع فلوس. يعني هو هسه حتى اللي يلاقيهم بالشارع اما ينطيهن هيك بسهوله. واحد يتصل عليك يقول لك دز لي رقم الماستر، اخوي لا تدز رقم الماستر عيوني. ماستر هاي خاصة بيك، ليش تدزه؟ الفلوس هاي شنو وجهها؟ شنو المقابل؟ هاي شركات تحتال على الناس، ياخذ يدز لك كود، يدخل رقم تليفونك اللي هي مربوطة على رقم التليفون، يجي كود، يقول لك جاك كود. صحيح هو جاك كود، يا بعطيني الكود ودز لي الماستر، يفتح البرنامج بجهازه، يقدر بكل سهوله. فاخوان، رقم الماستر لا حد ينطي. ثق بي، تعرفه، انطي رقم الحساب، خليه يحول لك فلوس اذا بينك وبينه تعاملات ماليه. غير هذا لا تطون، نصيحه.